بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا وبكفوفو ان شاء الله من حوضو يروينا. صلوا عليه يا خضار. وش راكم خياتي؟ وش راكم بنياتي؟ ان شاء الله يا ربي يلقاكم الفيديو هذا نتاعي بخير على خير، ويلقاكم صحاح ومتهنيين، وربي يهنيكم ويهنينا. زدت جيتك حنونتي اليوم بوصفة واحدة أخرى، والوصفة هذه نتاع اليوم إن شاء الله تكون اللي كيما حنا اللي عندها فقر الدم، ولا كيما حنا اللي يعانيو كيما بالعربية الدارجة اللي يعانيو من الفشلة. هي دوكا كاع شيخ الوقت هذا كل راهم فشلانين، وأكيد يعني اللي عنده كيما حنا فقر الدم، هاو راح للطبيب كاش الآخر وعلى بالو بلي عنده فقر الدم يدير الوصفة هذه. يعني حنا ما نقولوش ما نروحوش للطبيب، يعني قلت لكم أنا في الشعار تسمى في القناة نتاعي كي راني عدت ندير هاد الوصفات هذو، الوقاية خير من العلاج. يعني ماشي راح نقول لكم ما تروحوش للطبيب طول، بصح يعني الإنسان يحاول كيما حنا يقي روحو قبل كيما حنا ما نطيحو كيما حنا في الكبيرة. المهم حناتي، جيتكم بهذه الوصفة هذه، قلنا اللي هي وصفة نتاع l'anémie، ولا كيما حنا بالعربية الدارجة فقر الدم. ونعرفوا يعني l'anémie أو لا فقر الدم، الدواء نتاعها كيما حنا هو العدس هذا الأحمر كيما يقولوا، هو صغير ومحاينو كبار. المهم حنا قلنا العدس هذا الأحمر نروحو حنونتي بطبيعة الحال نقليوه ونطحنوه، ومن بعد نجيو نشوفو كيما حنا واش راح نديرو كيما حنا المكونات. المهم حنا هذه قلنا المهم راح نديرو الوصفة هذه، هي قلنا الوصفة نتاع العدس l'anémie. وكما نقولوا نعرفوا حنا يعني العدس يعني غني يعني التعريف، نعرفوا كما حنا نقول بالعامية يعني مليح لفقر الدم، فيه كما حنا فيه الحديد وفيه vitamine D، ويساعد حتى كما حنا فيه ثاني الكالسيوم، يساعد حتى على هشاشة العظام. المهم يعني عنده عدة فوائد كاش أخرى وإن كان يعني أنا يعني عطيتكم هاد كما حنا هاد النقاط هذو، يعني كاش أخرى لا مجال عندي يعني باش نقول لكم على، وإن كان الفوائد نتاعها مبينين، واللي يحب كيما حنا يطلع مليح يروح لجوجل يشوف تسمى الفوائد نتاع العدس هذا الأحمر، كيما حنا الفوائد نتاعو كيما حنا لا تعد ولا تحصى. المهم حنا قلنا الخلطة هذه واش راح نديرو فيها. هنا عندنا حنونتي العدس، أنا بعد ما كيما بطبيعة الحال بعد ما رحت قليتو ورحيتو، لهنا عندنا كيلة نتاع عدس، ويعني يقول لك اللي عنده l'anémie حاد يدير كيلة عدس. والمكون الثاني، هو التمر. التمر هذا كيما حنا، التمر هذا كيما حنا الاصفر هذاك اليابس كيما حنا نرحيوه، اكيد يعني بعد ما يكون كيما حنا يابس بزاف ما يتحلكش وهو اخضر، رحي حنونتي. وهو الفايده يعني التمر كل فيه كيما حنا كل فيها الفايده، وان كان التمر هذا اليابس الاصفر كيما حنا بالعربيه الدارجه نقولوا مكنتي ولا مكنتيشي، ويعني احسن من التمور الاخرى. يعني يقول لك تسمى كل منين يبس التمر كيما حنا تكون فيه فايده، فيه الفايده مليح، فيه حنا الفايده اكثر. قلنا المهم عندنا كيله نتاع، اذا كان غادي ديري يعني بالكاس هذا نتاع ام وليد، ديري كيله نتاع تمر، وديري plutôt كيله نتاع عدس، وكيله نتاع تمر ناقصه زوج صباع. يعني هو اللي عنده كيما حنا l'anémie حاد حاد يدير كيله كيله، واللي بغى كيما حنا يديروا هكذا كيما حنا مكمل غذائي كيما حنا والله. المهم هذا عنده هشاشة العظام، هو يعني قلنا المهم هو الدواء كيما حنا الاساسي او واش نستعملوه يعني الفقر الدم. قلنا المهم نديرو كيله نتاع عدس، ونزيدو له كيله نتاع التمر يابس ناقص اسبوعين، وباه نخلطو حنونتي هاد المقدارين هذا ولا هاد الوصفتين في زوج، او هاد المكونين نخلطوه بالدبس، ودبس التمر كما نقولوا، ولا كما حنا بالعربيه الرب. المهم حنا دوك نجيبو le bol كما يقولوا اللي راح نخلطو فيه. انا كاش الاخرى راح ندير غير نص برك الكميه، لانه تسمى الرب ما عنديش بزاف، او دبس التمر ما عنديش بزاف، لان نعرفوا العدس كي يعود مقلي يدي كيما حنا السوائل. انا راح ندير لهنا نص كاس برك. واكيد يعني الوصفه هذه كي ديريها ما لازمش تطولي عليها، لانه كيما حنا راح لو كان تطولي عليها راح كيما حنا تخمر، وكيما حنا كي تخمر هي كيما حنا كهذاك اللي قالك نجيو نداويو ونعودو في حاجه واحده اخرى، ما لازمش تطولي عليها. هو le maximum كيما يقولوا درتيها اسبوع، ما تزيديش كيما حنا فوق الاسبوع هذاك، ديري غير quantité صغيره وعاودي. المهم قلنا لهنا درنا نص كيلو نتاع. تاع عدس، نزيدو ثاني نص كيلة نتاع التمر. نعرفو حنا هاد المكونين هذو ولا في هاد الاخر في زوج يشربوا كيما حنا السوائل، اكيد راح يديو بزاف. مالا حنا نحاولوا ما كيما حنا ما نخلطوش من الاول بزاف، نديرو كيما حنا ما يجي جاري بزاف، ما يجي يابس بزاف. المهم كشغل قالت اخرى كي هو كي الزرير، خلينا نعرفوا الزرير كي نديرو هكذا شوية ويابس هكذاك حتى هذا. المهم دوك نخلط، قلت لكم على الطابله هذه نتاعي التليفون تاعي حير، دوك نخلطها ونرجع. هاني لهنا حنونتي وين كملت له كيما حنا خلطته مليح. شوفي لهنا كيفاه كيما حنا تحصلي على هذا القوام هذا. هو دوكا كيما حنا كي يقعد لك نهار ولا زوج راح كيما حنا يشرب شوية العدس هذاك والتمر هذيك اليابسة. المهم حنا قلنا الوصفة هذه نعاود نذكر، قلنا مليحة لفقر الدم وهي l'anémie. قلنا المهم الوصفة هذه كيفاه تتكل، يقولك تسمى تاكليها مع الوجبات كيما حنا مغرف الصباح ومغرف نص نهار ومغرف العشية، وتاكليها قبل الوجبة كيما حنا كل مغرف، يعني هذه كبيرة كيما حنا كلي بهذيك المغرف تاع ال dessert الوسطانيه هذه كيما نقولوا حنا ناكلوا بها ال flan. كل مغرف كيما حنا الصباح كي تجي راح تفطري، ومغرف عند الغدا كي تجي تغداي، ومغرف عند العشاء. وان شاء الله يا ربي يا كاش اخرى بالشفاء لكل مريض ان شاء الله. واش راح نقول لكم حنوناتي، ديما نقول لكم حنوناتي ما نساوش اخواننا الفلسطينيين بالدعاء فضلا وليس امرا. يعني الدعاء لاخواننا الفلسطينيين كاش اخرى امرا ماشي فضلا. ان شاء الله يا ربي كاش اخرى هذاك ما عندنا، ربي يرحم شهدائهم ويشفي مرضاهم ويلم شمل الباقين منهم يا رب. الله المستعان. المهم حنا قلنا ما تنساوناش ديما حنوناتي نقول لكم برحمة للوالدين ومتتبعات الوفيات، ما ينساوناش ب j'aime و commentaire زين كيما هما، واللي دخلوا جدد مرحبا به، ما ينساوناش ب abonner. فضلا وليس امر لهنا، يعني نقول لكم فضلا وليس امر تفرجوا الفيديو للاخر باش تعم الفائدة ويوصلكم حنا العدد كبير من المتتبعين ولا المشاهدين. وان شاء الله يا ربي يكون حنا ديروا الوصفة هذه وتنجح معاكم، وان شاء الله يا ربي يجيب الشفاء، يجيب ربي الشفاء يعني كما حنا على الوصفة هذه. وفي اخر ولا ختام للفيديو، صلوا على رسول الانام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.